هل تبحث عن فرصة عمل مربحة؟ هل تحلم بتحقيق دخل إضافي والاستقلال المالي من خلال العمل في وقت فراغك؟ إذا كانت إجابتك نعم، فأنت في المكان المناسب، فلا تفوت الفرصة للانضمام إلى شركتنا، شركة موثوقة ومرخصة. انضم فورا إلى شبكة ناجحة من المسوقين الأذكياء والمتحمسين. لا تحتاج إلى خبرة أو مؤهلات خاصة، فقط الحماس والطموح والرغبة في التعلم والتطور. سنقدم لك كل الدعم والتدريب والإرشاد اللازمين لتصبح مسوق ناجح ومستقل. لا تضيع هذه الفرصة الذهبية، اتصل بنا الآن وانضم إلى فريقنا الرائع. ابدأ في بناء فريقك الخاص وتحقيق النجاح المالي والشخصي الذي تحلم به. بمثل هذا الإعلان يتم الترويج للتسويق الشبكي والهرمي لجذب مستثمرين جدد في التسويق عبر وسائل التواصل الاجتماعي، العروض التقديمية، المكالمات أو المنصات الإلكترونية. أهلا بك في القناة التي تهتم بتقديم ما يفيد في الحياة اليومية. في هذا الفيديو سأقدم لك ما يساعدك لحماية نفسك في حال رغبتك في الانضمام إلى شركة تسويقية، لتتمكن من اختيار ما يناسبك، وكي لا يتمكن أحد من استغلال يأس وحاجة الآخر لبيعه أحلام وأوهام قد تحطمه ماليا ومعنويا، وأيضا لتتمكن من الحكم بنفسك على شركة ما إذا كانت قانونية وأخلاقية. ستتمكن من اكتشاف الشركات المحتالة المتنكرة خلف قناع شركات تسويق متعددة المستويات، شركات متواجدة وشركات ستظهر مستقبلا. أطلب منك فقط مساندة القناة بإعجاب واشتراك مع تفعيل الجرس، ولك الشكر مسبقا. هل تعرف ما هو التسويق الهرمي والتسويق الشبكي والفرق بينهما؟ وما هي الفوائد والمخاطر؟ وهل يمكن تحقيق النجاح في التسويق الهرمي دون جذب المزيد من المشاركين؟ أنصحك بمتابعة الفيديو للأخير، ستتعرف على وسائل تحميك من الوقوع في فخ الأوهام، وعلى بعض الخطوات والنصائح لزيادة فرص نجاحك في هذا المجال. لنبدأ بمفهوم التسويق الهرمي والتسويق الشبكي. التسويق الهرمي والتسويق الشبكي هما نوعان من نماذج الأعمال التي تعتمد على بناء شبكة من المسوقين أو الموزعين لبيع سلع أو خدمات معينة. هؤلاء المسوقين أو الموزعين يحصلون على عمولات وحوافز مالية على أساس أدائهم وأداء من يجندونهم. رغم هذا التشابه، هناك فرق بين التسويق الهرمي والشبكي في مصداقية وشرعية العمل والمنتج وخطة الأرباح والدعم وحتى التدريب. التسوق الشبكي هو استراتيجية تتبعها بعض شركات التسويق، وتعتمد على توظيف أشخاص مستقلين لبيع منتجاتها أو تقديم خدماتها، وغالبا ما يعملون من المنزل. يقوم على بيع منتجات أو خدمات حقيقية ذات طلب عالي في السوق وذات قيمة للعملاء. التسويق الشبكي يعتمد على تجنيد مسوقين جدد للانضمام إلى الشبكة، بحيث يحصل كل مسوق على نسبة من المبيعات التي يقوم بها هو أو من يجنده، بالإضافة إلى الأرباح التي يحصل عليها من البيع المباشر، ويحظى بدعم وتدريب من قبل الشركة التي يعمل لها. التسويق الهرمي يطلب من المسوقين دفع مبلغ للاشتراك في الشبكة دون تقديم أي منتجات أو خدمات حقيقية أو تقديم منتجات زائفة أو عديمة الفائدة. يعتمد هذا النظام على تجنيد أكبر عدد ممكن من المسوقين لزيادة حجم الهرم، بحيث يحصل كل مسوق على نسبة من رسوم اشتراك المجندين الجدد دون أخذ بعين الاعتبار المبيعات. من هنا نستنتج أنه هناك فرق بين التسويق الهرمي والشبكي من ناحية المصداقية والأخلاقية وشرعية العمل والمنتج وخطة الأرباح والدعم والتدريب. من بين هذه الفروق نذكر الفرق في طبيعة الفوائد. في التسويق الشبكي الكل يستفاد: المسوق، الزبون، الشركة، لا يستغل أحد. فوائد التسويق الهرمي تكون على حساب خسارة الآخرين. المستفيد الأكبر في هذا النظام هو المتربع على رأس الهرم، أي لصالح الشركة أو المروج. الفوائد محدودة ومؤقتة. الفرق الثاني في الهدف. التسويق الشبكي يهدف إلى بناء شبكة من الموزعين والعملاء الذين يشترون ويروجون المنتجات أو الخدمات بشكل مباشر، ويحصلون على عمولات على أساس المبيعات. التسويق الهرمي يهدف إلى جذب أكبر عدد ممكن من المشاركين الذين يدفعون مبالغ مالية كبيرة للانضمام إلى الشبكة، ويحصلون على عمولات على أساس التجنيد فقط. من ناحية المنتج، في التسويق الشبكي المنتج أو الخدمة ملموسة وذات قيمة وجودة، وتشكل مصدر رئيسي للربح. أما المنتج والخدمة في التسويق الهرمي قد يكون وهميان، أو يستخدم منتجات رديئة أو زائدة عن حاجة السوق.
شرعا، التسويق الشبكي شرعي وقانوني في معظم البلدان، وهو مسجل ومرخص وخاضع للضرائب والرقابة، بينما التسويق الهرمي هو نظام احتيالي ممنوع قانونيا في العديد من الدول، ولا يستمر طويلا لأنه غير مستقر وغير مستدام، وهو غير مسجل وغير مرخص وغير خاضع للضرائب والرقابة. الهرمي يعتمد على تجنيد مستثمرين جدد بمبالغ مالية مقابل وعود زائفة بالربح، ولا يوجد منتج أو خدمة حقيقية تباع، والربح يكون على حساب خسارة الآخرين. فيا ترى هذا مسموح به شرعا؟ ومن الجانب الأخلاقي، على حسب معلوماتي، التسويق الشبكي أخلاقي وصادق، يقدم فرصة حقيقية للحصول على دخل مستحق بناء على الجهد والأداء. والتسويق الهرمي يستغل حماسة وطموح المسوقين لصالح الشركة، بحيث يطلب منهم دفع مبالغ كبيرة للاشتراك في الشبكة كما ذكرت، ودون تقديم أي منتجات أو خدمات حقيقية، أو تقديم منتجات زائفة أو عديمة الفائدة. وكما ذكرت أيضا، هو يعتمد على تجنيد أكبر عدد ممكن من المسوقين لزيادة حجم الهرم، بحيث يحصل كل مسوق على نسبة من رسوم الاشتراك المجندين الجدد دون أخذ بعين الاعتبار المبيعات، كما يفتقر إلى دعم أو تدريب أو استراتيجية واضحة، وغالبا ما ينهار بسرعة وتكون خسارة مادية ونفسية. المروج لهذا النوع من التسويق يستغل حالة بؤسك وحيرتك أو طمعك في كسب المال بطريقة سهلة وسريعة، فيحاول التأثير فيك بأساليب التلاعب النفسي كالضغط عليك بالكلام الجذاب، ويقدم صورة غير حقيقية عن شهادة المستهلكين السابقين. فهل هذه هي معايير تصرف الأخلاقي الصادق أو انتهاك القيم؟ هذه هي بعض الفروق بين التسوق الهرمي والتسوق الشبكي. آمل أن تكون استفدت. أتمنى أن تستفاد أكثر مع ما سأذكره في البضع دقائق المتبقية. أسئلة مهمة يجب الإجابة عليها للتوضيح أكثر. هل يمكن تحقيق النجاح في التسويق الهرمي دون جذب المزيد من المشاركين؟ وهل يمكن للتسويق الهرمي أن يتحول إلى شبكي؟ هناك من يرى أنه لا يمكن تحقيق النجاح في التسويق الهرمي دون جذب المزيد من المشاركين، لأن هذا النظام يعتمد بالكامل على تجنيد مستثمرين جدد للحفاظ على سيرورة الأموال والعمولات. إذا توقف تجنيد المشاركين الجدد، الهرم ينهار، وأغلب المشاركين يخسرون استثماراتهم. ولا يمكن للتسويق الهرمي أن يتحول إلى شبكي، لأنهما نظامان مختلفان في الأساس. وهناك من يرى أنه يمكن تحقيق النجاح في التسويق الهرمي دون جذب المزيد من المشاركين، وذلك بتحسين جودة المنتجات والخدمات، تحسين خدمة العملاء، توفير الدعم والتدريب اللازم للموزعين لتحقيق المبيعات العالية، التركيز على الجودة بدلا من الكمية. ونعم، يمكن للتسويق الهرمي أن يتحول إلى نظام تسويق شبكي. في الواقع، يشار إلى التسويق الهرمي والتسويق الشبكي في بعض الأحيان بنفس الاسم. يتم هذا التحول عند توسيع شبكة الموزعين والعملاء بشكل كبير، حيث يمكن للموزعين الناجحين الذين يحققون المبيعات العالية من جذب المزيد من الموزعين ويصبحوا قادة في الشبكة، ويتم تكليفهم بالتوجيه والتدريب. توفير الدعم والتدريب للموزعين يساعد في تحقيق النجاح للشبكة الهرمية. بعد سماعك لهذا الجزء من الفيديو، ما هو رأيك؟ هل يمكن للتسويق الهرمي أن يتحول إلى شبكي؟ رأيي الشخصي سيكون بعد ذكر النصائح لحماية نفسك من التسويق الهرمي. تجنب العروض التي تعدك بالثراء السريع. إذا كانت الشركة تدعي أنها تقدم لك فرصة للحصول على دخل عالي بدون جهد أو خبرة أو مهارات، لا تنخدع بالأرقام، ولا تستسلم للضغوط النفسية التي تستخدمها هذه الشركات لإقناعك بالانضمام إليها. كن حازم ورافض، لا تسمح لأي أحد بالتأثير عليك أو إقناعك بالانضمام إلى الشركة التي يروج لها. حتى إذا كان صديقك، قل بوضوح أنك لست مهتم وأنك لا تريد أن تسمع عن هذا العرض مرة أخرى. اقطع الاتصال به إذا استمر في مضايقتك. إذا كنت تنوي الانضمام، تحقق من سمعة وشرعية الشركة أولا. ابحث عن معلومات عنها في الإنترنت، وتأكد من أنها مسجلة رسميا ولديها رخصة قانونية للقيام بنشاطها. تحقق من آراء وتجارب الأشخاص الذين تعاملوا مع هذه الشركة من قبل، وابحث عن ما إذا كان هناك شكاوي أو دعاوي قضائية ضدها. إذا كان من يحاول إقناعك صديق لك، فقد تشعر بالحيرة أو الضغط للانضمام إلى الشركة التي يقترحها عليك.
في هذه الحالة استشر أشخاص آخرين تثق بهم مثل عائلتك، واطلب رأيهم ونصيحتهم، فقد يساعدونك في رؤية الأمور بشكل أوضح وأكثر منطقية. ولا تدفع أي مبلغ مالي مقدما. لا تعطي معلومات حساسة شخصية أو بنكية لهذه الشركات. عند القيام بأي عملية استثمار أو انضمام لنشاط تجاري يجب التحقق من مصداقية الشركة وشرعيتها، وعدم الانخراط في أي نشاط يتضمن خطر على المال أو السمعة. لا تستثمر فيها كل مالك حتى لو كنت قد انضممت إلى الشبكة، وابحث عن فرص أخرى أكثر أمانا وشفافية. كيف أتعرف على البيع الهرمي؟ يمكن ذلك من خلال بعض العلامات الدالة عليه، ومنها: 1. التركيز على جذب المزيد من المشاركين الجدد دون الاهتمام بالمنتجات وجودتها. 2. الوعود بالحصول على أرباح كبيرة وبسرعة دون توضيح كيفية تحقيقها. 3. الاعتماد على دفع مبالغ من المشاركين الجدد للحصول على عمولات بدون اهتمام بالمنتجات التي يجب بيعها. 4. عدم وجود قيمة حقيقية في المنتجات المعروضة أو لا تستحق السعر المطلوب. 5. تقديم معلومات غير واضحة حول طبيعة العمل والمنتجات والعمولات. 6. عدم توضيح الشروط والقيود اللازمة للحصول على العمولات. 7. الضغط على المشاركين لجذب المزيد من المشاركين الجدد وعدم تركهم يفكرون بشكل مستقل قبل الانضمام. 8. عدم وجود قيمة حقيقية لشراء المنتجات المعروضة، وإنما يتم الشراء فقط لدعم الشبكة والحصول على العمولات. إذا كنت تلاحظ أي من هذه العلامات فقد يكون هناك شبهة في النشاط التجاري المعني، ويجب التحقق من المزيد من المعلومات والقيام بالبحث اللازم قبل الانضمام أو الاستثمار في هذا النوع من الأنشطة. اختيار شركة تسويق شبكي مناسبة قرار مهم وحساس، لأنه يؤثر على نجاحك ومستقبلك في هذا المجال. لذلك يجب أن تدرس بعناية وعقلانية العوامل والمعايير التي تميز الشركات الجيدة من السيئة. سأقترح عليك بعض الطرق التي يمكن استخدامها لاختيار شركة تسويق شبكي مناسبة والتحقق من شرعية النشاط التجاري عامة، ومنها: التحقق من تراخيص الشركة وتسجيلها في الجهات الرسمية المعنية مثل وزارة التجارة والصناعة. البحث عن المعلومات المتاحة عبر الإنترنت، والتحقق من تقييمات المستخدمين السابقين وآرائهم عن الشركة. الاتصال بمكاتب الجهات الحكومية المعنية للتحقق من شرعية الشركة وتأكيد صحة المعلومات. البحث عن معلومات عن مؤسسي الشركة وسجلاتهم المالية السابقة والتحقق من سمعتهم في السوق. ابحث عن معلومات عن خبرتهم وأهدافهم ورؤيتهم. هل هم مسوقون شبكيون محترفون أو تجار أو رجال أعمال؟ هل لديهم سجل نظيف وأخلاقي في السوق؟ هل تعرضت الشركة لأي شكاوي أو دعاوي قضائية؟ هل تحظى الشركة بثقة وولاء العملاء والموزعين؟ ادرس خطة الأرباح التي تقدمها الشركة بشكل دقيق ومفصل، والتعرف على كيفية حساب العمولات والحوافز والمستويات والشروط. هل خطة الأرباح عادلة وشفافة وقابلة للتحقق؟ هل خطة الأرباح تشجع على بناء شبكة قوية ومستدامة أم تركز على التجنيد فقط؟ هل خطة الأرباح تمكنك من تحقيق دخل مستحق بناء على جهدك وأدائك؟ الطريقة الأخرى: الانضمام إلى منتديات وجروبات على وسائل التواصل الاجتماعي المختصة بالأعمال التجارية والاستفسار عن شرعية النشاط التجاري المعني من الأعضاء الآخرين. احرص على عدم الانخراط في أنشطة تجارية تعتمد بشكل أساسي على جذب المزيد من المشاركين الجدد والحصول على دفعات نقدية كبيرة دون الاهتمام بالمنتجات والخدمات الحقيقية التي يتم تقديمها. تأكد من أن الشركة تقدم منتج أو خدمة ملموسة وذات قيمة وجودة، وأنها تلبي حاجة أو مشكلة في السوق. هل المنتج أو الخدمة سهل الاستخدام والشرح والترويج؟ هل المنتج أو الخدمة مناسب للثقافة والعادات والقانون في بلدك؟ اطلع على نظام الدعم والتدريب الذي توفره الشركة للموزعين سواء عبر الإنترنت أو غيره. هل الشركة تقدم مواد تسويقية وإعلانية جاهزة وفعالة؟ هل الشركة تقدم برامج تدريبية مستمرة وشاملة لتطوير مهاراتك وقدراتك؟ هل الشركة تقدم دعم فني وإداري لحل مشاكلك أو استفساراتك؟ هذه هي بعض النصائح التي قد تساعدك في اختيار شركة تسويق شبكي مناسبة.
اخبرني إذا أفادتك المعلومات. لنفترض الآن أنك اخترت شركة تسويق شبكي موثوقة وشرعية بعد أن تأكدت من المصداقية وجودة منتجاتها وخدماتها، وأنك اطلعت على خطط التسويق والأرباح التابعة لها وفهمتها جيدا، ولم يبقى لك سوى الترويج لها. في هذه الحالة اتبع خطوات ترويج التسويق الشبكي. اشتري المنتجات أو الخدمات التي تريد تسويقها، جربها بنفسك لتستطيع الترويج لها بثقة وإقناع. ابحث عن زبائن محتملين في دائرة معارفك أو عبر وسائل التواصل الاجتماعي أو المنصات الإلكترونية. قدم المنتجات أو الخدمات بطريقة جذابة واحترافية، وأظهر فوائدها وأهدافها وأسعارها. استخدم شهادات الزبائن السابقين أو نماذج نجاح المسوقين الآخرين كأدلة على جودة المنتجات أو الخدمات. حافظ على علاقة جيدة مع زبائنك، وأثر فيهم بإخلاصك وصدقك واحترامك. اطلع زبائنك على فرصة تجندهم كمسوقين جدد في شبكتك، وحدثهم عن المزايا وعن الربح المادي والاستقلال المالي. ساعد زبائنك المجندين على بيع المنتجات والخدمات، قدم لهم الدعم والتدريب. بشكل عام، يجب توفير معلومات شاملة ودقيقة حول نظام التسويق الهرمي والشبكي، وتحفيز المهتمين بالانضمام، وتقديم الدعم والتدريب للموزعين لتحقيق النجاح في هذا المجال. هناك طرق عديدة للترويج للتسويق الهرمي والشبكي وجذب المزيد من المشاركين والموزعين. يمكن استخدام وسائل التواصل الاجتماعي المعروفة، المشاركة في المؤتمرات ذات الصلة بالتسويق وتقديم العروض، إنشاء موقع إلكتروني خاص بالتسويق، وتوفير المعلومات اللازمة للمهتمين بالانضمام والمشاركة في هذا المجال. الإعلان عبر وسائل الإعلام المختلفة مثل الإذاعة والصحف والمجلات. استخدام التسويق الإلكتروني والإعلان عبر البريد الإلكتروني والإعلانات المدفوعة على محركات البحث والشبكات الاجتماعية. التحدث المباشر مع الأشخاص المهتمين بالتسويق الهرمي والشبكي وتوضيح فوائد الانضمام والمشاركة في هذا المجال. التسويق الشبكي يمكن أن يكون فرصة للحصول على دخل إضافي أو رئيسي بدون الحاجة إلى رأس مال كبير أو خبرة مسبقة، إذا كنت تحب التواصل مع الناس والترويج لمنتجات أو خدمات ذات قيمة وجودة وتؤمن بها. كما يمكن أن يكون مصدر للتعلم والتطوير الشخصي والمهني، خاصة إذا كنت تستفيد من التدريبات والدورات التي تقدمها الشركات لمسوقيها. يحتاج التسويق إلى جهد وتعلم وتطوير. من يريد النجاح يجب أن يكون ملتزم ومتحمس ومتعاون مع فريقه، وأن يكون على دراية بالمنتجات أو الخدمات التي يروج لها. كن حذرا من الشركات الوهمية أو الغير موثوقة، تلك التي تستغل حماس المسوقين وتطلب منهم استثمارات كبيرة أو تعطيهم وعود غير واقعية بالربح. احذر جيدا من الوقوع في الفخ أو الخدع التي تستخدمها بعض الشركات غير المشروعة أو غير المحترفة، والتي تستغل طموح المسوقين لصالحها. كما يجب أن تكون على دراية بالقوانين والضرائب المتعلقة بالتسويق الشبكي في بلدك، وأن تحترم حقوق المستهلكين والمسوقين الآخرين. إذا تم اختيار الشركة المناسبة والالتزام بالأخلاق والقانون، فإنه يمكن أن يكون تسويق شبكي مصدر جيد للدخل والتطور. هذا هو رأيي. ما رأيك في الموضوع في الفيديو؟ إذا أعجبك وتريد المتابعة والتطلع على المواضيع القادمة، اضغط على زر الإعجاب واشترك، ولا تنسى تشغيل الجرس على الكل. اعتني بنفسك. إلى الملتقى. سلام.